السلام عليكم، تحياتنا شباب، ورجعنا لكم فيديو جديد. لا طيور طلعتين، هذا شعل احمر طلعته. لأن الطيور اللي جت تحت اشكالهن كلهن، فتحت اشكالهن البارحة المغرب وصعدتهن على استرا، نزلتهن تتأشرن. لأن هسه 14 طير يطيرن. بعد اسبوع ذن الزواج هم يقوموا يطيرن. اربعتهن، مو اربعتهن بصراوي، يبقى وراهن شوي لان جنحها متأخر. طول ما هلسته، لان تدرون جنحها كان نسل وقاصينه. اليوم شوية كان بيها غيم وتصل درجة الحرارة 50. هاي رايد يحققان هسه كان اليوم وباكر كان نسلقن البيضات راح نفد نوب على درجة الحرارة 50 راح تصل. زين هي سجوز تقريبا انا ما شايفها بليت 30 ب 40 يطيرن هنا، قول بليت 30 بس يطيرن خوش. يمكن شي ماكو جواهن لا احلى ولا ابيض. شباب انا هسه كان وقفت من هناك وصورت لكم الطيور على مود تبين كلها حتى لما تروح من هناك من ورا. بس شمس تدرون بها حارة ذا قف بها واحد ينسلق. شلون جاي يطيرين هنا ما ادري نتعبن من هاي هي. كانوا طالعين هنا الصفراء ويطير وراهن وبترته همين. يلا مكسر وما ادري ايش بيه. بترته يلا اطلع. هذا اخذ كم فرة وياهن. نفتح شباب باب الولد ونؤخر، هنا واحد بعد راح يطلع عندنا تنوالات من القاعدة. شوف ذيك الطيور همين طايرة. ذولاك شو وقت ما يجون يطيرون، عسى مع الظهر درجة الحرارة 50 هم يصعدون يقوموا يطيرون. ما عندهم وقت يطيرون بيه. خل اطلع الطيور لان ما ادري يشوفونهن. اكبر شباب بارو كلها حطت فوق البيتونة خراب دينار هذا الصفراوي، كلهن حطت وراه. بس راح ينزلهن واحد واحد ظل ينزلن. يلا شباب راح اقطع عند ما ينزل ارد اصوركم. رجعنا وياكم شباب. هاي قوة قشمرتهم بالاكل نزلتهم. لقيت الريحات هناك من وراء البيتونة، راح حدتهن وجني طارن وبعد جني شيتن هنايا. لان شوية خلينا نصعدهن ننزلهن وياكم. هاكم قشمرتهم بالاكل شوية.
عفواكم بعابر ما خليت تشبع، هاي شبعانة هسه تنام للظهر على البيتونة، اللي يسلقها الحار يلا تسوي شوية. هذا طار هذا. لين ما جي يصعدن ديتني يصعدن. ما جي يصعدن النعوف. هذه طارت. صعدتنا ماخذ الدشر البارحة، اسبوع هي مو عالدشر نزلت همينة. نزلت بالقاع من على مكان هل كانت تنزل بيه. هذا شو لسه ما بيضت الطيرة مرته. اكو طيور ما تظل مسطحة، شنو يعني هاي اللي مسطحة راح تبيض. هذا شوية العسل شوية واقعات يعني من جنحات كبريشة مكسرات وهلستين. هاي شوية هم من جنحة كبريشة واقعات. هاي البدرنجة هم. بس عندكم هذا الأحمر المكعكل كشمابي ما واقع من جنحة صافي. صعد شبيكي صعد تخاف. صعدها من حودها. وقاعد عبالك والله يمكن بها الطخة الصورة خفيفة، يمكن بها طخة مع الصورة خفيفة. هذا خفيف بدنا وهذا بس يقمز يعلق. يمهن نصعد لي. يلا هاي هي تمام. بس شوية منا خليك فن. ردحونهن على هاي الستارة هي تجيبهن وننزلهن ونقطع. هذا انت مو زعوج تروح يوم طيرتك جاي تفار على هاي. هي ما نظام عوشة مش بيها. ذا الناس كم طير ذا الناس كاملات رايحين يعني من البدرنجة والعسلي. ذاك كامل جنحان مكعكل همين فرق صغير. تشوفون يم البدرنجة الأحبش كان كشيت ذا الناس راح اكش انا ما خليني هواية. ذا اللي فرقتين هذا مكعكل الأحبش ذاك. جاي صفي هذا جاي يوقع. خليني ننزل يلا شباب. بقى عشان مبتور اليوم طالع. اليوم طالع حلو هذا. خليه ينزل لان هذا الاحبش هسه بس يطير يتناوش السما بعد ما ينزل يوقعونه. هاي اقرب شي ذولا مالكم وراي خوف صغير ما مطيرين هسه بشتي تشوفونهم كومه. هاك بعد تدري طيور حتى على الدرج هم نازله، حتى على الدرج هم نازله طيور ما تضم ولا ضم. بيت بصف بيت من هناك 5 بيوت من 6 وانا هسه صاير بالنص. مو بالنص زين من هاي وراي واحد من هاي هيك هاي وهيك. هاي هنا هيك تصير الداير مالتنا. هسه راح اقوم اكش هناني. هسه طلعنا 14 طير. هذا بشتي هذا وين هذا الاحبش اذا حط على البيتونة هم تعلم يحط. الزم ادقه صعد له واحد على البيتونة ادقه دق من هنا ادقه هو من هناك يدقه الا اخلي نص ساعة يطير. هاي لما يزيد فصل الطيور واذا بقى يحط طيور ما خليت تحط بعد على البيتونة اجيب لها علاقة اسوي لها يعني بشتيها علاقة فوق لما يدني نحط نحوتهم بيها هنا قبل يجي ينزلون. يلا تحياتنا شباب، اعطونا لايك واشتركوا بالقناة. تحياتنا مع السلامة.